نبدي الجمال على غصون فهائكم ليفوح عطر الورد والريحان أمجد قد أبدت جمالا خافقا صنعت قلائد من جمال هاني ومجدة بنت القصيري قد سارت بالنور في اللنحاء والأركان ولأجل أشواق الحروف تأنقت تحكي بها الفعل بالإيمان وجدان قد أبدت حديثا شامخا قسمت وميض الخير في إمعان أما لي أملك السماء تزينت فرقت بروق الخير والإحسان ومرام تلك حادث خير ينجلي تلك ابنة العوف ارتقاء ساني وبدور بدر قد توهج نوره يحيي حكايته على الأزمان وختام قد ختمت بحسن مساكب غيث تراه بأطياب الهطلان.